2-2، فاهمين؟ اللي يخسر السلام عليكم. Éliminé. Premier tour. Deuxième tour، ثلاثة يتلاقاو، ستة دوك يتلاقاو، يخرجوا منهم ثلاثة. ومن بعد troisième tour، demi-finale، يخرجوا ثلاثة الأولين، ومن بعد le meilleur perdant في ثلاثة. معناها واحد مارك عليه أربعة، واحد مارك عليه زوج، واحد مارك عليه واحد، اللي تمارك عليه واحد. معناها الثلاثة اللي قعدوا نرشطوا منهم بالقرعه. بالقرعة. ايه، بالقرعة خير، القرعة خير من نظل، لاني فاهمك، ال meilleur quatrième، ال meilleur quatrième، ايه، ال meilleur perdant. لا لا، نديروها قرعه باه نعطوهم نفس الحظوظ. مالا في إيه، الورقة. Spectacle. لا لا، هذا ما كان نعطيك انا occasion، عاد عندك نفس الفرصة كاع. معناها في الورقة هذه، تلقوا الورقة هذه، في الورقة meilleur perdant، نديروه هنايا tirage au sort، tirage au sort. اتفق معايا اخويا. شوف انا ولا طحنا احنا مع شنو وراه المشكل؟ وراه المشكل؟ وراه المشكل؟ نسقسيك الاخر. انت راك تقيس فيها بمقياس، دوك انا نعكس لك المقياس. ايه. انت زوج من بحبح، كل ما يتلاقوش مع بعضهم، كل واحد مع équipe، قادرين يطيحوا في زوج. Finale. قادرين يهبطوا في زوج. إيه. قادرين في زوج يطلعوا. إيه، هاي la chance. Finale.